احس اني مبطي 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 منكم. الحين بعطيكم بث لمدة 35 دقيقة. 35 دقيقة كويس. والله اني تعبان عاد اذا بغيتوا الصدق. في نور محياك، ما بيك تطيح من عيني، لا من هذه ولا من ذي. okay okay، هذا الشيء ما يضغط X. No. لا بس الحمد لله ترى، يعني التعب بسيط ترى. وكل عام والشعب الإماراتي بصحة وعافية. كل عام والإمارات من ازدهار ازدهار، حكومة وشعبا. إخواننا حبايبنا. هيه بويا. الله يا دار زايد كيف محلى ناس حلوة. يا أخي ليش ما يضغط X ذا؟ يحبني لكم. زي صندوق ايه الصندوق هذا هو، شوفوه باقي دقيقتين. شروطه بس 400 تكبيسه هو ولا كم دقيقة؟ أنا كم حطيت؟ شروطه 500 تكبيسه، تكبس 500 تكبيسه تاخذ الصندوق. ترابل اس كفشتك ترى على فكرة، طلعت نصراوي صح؟ يا مرحبا يا هيا، الله يرحم والدينا. ايش رايك ننزل شماغ؟ شوي شوي بنزل شماغ، شوي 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 شوي. وش الجديد؟ الجديد ان شاء الله انها يا مرحبا باهل الكويت، كل عام وانتم بخير، حتى لو ما في مناسبة كل عام وانتم بخير. أحس الجديد يبرد الكبد بحول الله وقوته، انكم تشوفون ان شاء الله اللي يسركم بحول الله وقوته. بس الصبر زين، الصبر جميل. ايوه اعطونا اخباركم، اعطونا علومكم، اعطونا الجديد. وش الجديد؟ اعطونا، علموني وش شعوركم صدق دقيقة عشان اقرا شعوركم صح. دقيقة. الصبر جميل. علموني وش شعوركم يوم نزلت التغريدة في قناة بداية. حلو، انصدمتوا ولا عادي؟ الصدق كنا حاسين، شلون كنتم حاسين؟ وش اللي خلاكم تتحسحسون انه يعني متوقعين؟ كيف متوقعين؟ كنت حاسس، لا تكذبون، مسوين نفسكم يعني ترى راكان حنا صايدينك وعارفينك لان صدق القرار ما كان له متأخر، يعني مو اني اقول لا لا، واضح عليك انك كان متوقع. قبلها بيومين او يوم بعد البث اللي طلع فتحته وتكلمنا فيه مع بعض، اللي قلت يعني انا يعني كذا وانتم وش رايكم، انتم تبون كذا ولا ما تبون كذا؟ يعني مفاجآت. ها والله العظيم اني كنت رافض، واني يعني ما كانت خطتي اصلا. بالتاك كان مضاربة كلها منك. ليه مضاربة؟ هذا اللي كنت بتقوله باخر بث؟ لا، اللي في اخر بث كان بقول يعني كنت صدق يعني كنت منحرج منكم، اللي صح ان طلباتكم اوامر بس مو بلازم ان كل شيء يصير. يعني كنت بقولها وكنت خايف اني بقولها. ليش كنت خايف؟ خايف اني اقولها وبعدين اغير قراري وتقولون ايه مسوي انت surprise تقدرون تطقطقون علي، عرفتوا؟ وفي نفس الوقت كنت متردد اللي لا تقولها يا اخي، اصبر يا اخي، من اصبح افلح، ارقد وقم وبتعيش شعور جديدة، مشاعر جديدة، وبتعرف تقرر وبتعرف ذا، والصبر جميل، والصبر جميل. فصبرت وقلت خلني انتظر كذا واشوف ايش انا عليه. وتجربة جديدة هي يعني صراحة. من اللي أقنعك ترجع الشاشة؟ أنتم اللي أقنعتوني والله. الفقرة ترى فكرة فقرة معروفة، لكن يعني في إضافات عليها إن شاء الله، يعني بتتغير. اللي متابع زد رصيدك بيعرف هو شو اسم البرنامج. أنا بسألكم الحين أنتم جاوبوني على حبة حبة عشان أشرح لكم تفهمون وش اسم البرنامج. Welcome RN. يا سلام، زد رصيدك صح؟ زد إيش؟ رصيدك. في شيء اسمه بنك، أنا بكون مدير البنك. يا الله. أنا بكون مدير البنك، حلو؟ بيكون في عندي مع مدير البنك فيه شيء اسمه ايه مدير، بس ماكو فلوس، مدير مديون، مدير يبحث له عن مدير. يا النشمي وين رايح؟ ما يوجع النشمي الا غيبة النشمي. تعال، مدير يدور فلوس. اوف لو انها صدق كذا، مدير بنك صدق صدق صدق، يعني مدير بنك صدق. اوف. اللي بعده انه بتتغير القرارات اللي قبل، حلو؟ بيكون في استحداث في القرارات وبتشارك معكم فيها ان شاء الله. بعد انا قلت لكم بيكون في بث خاص، هو يعني اتوقع ان البداية كم يعني باقي 14 يوم او حولها، حلو؟ بيكون في بث خاص بيني وبينكم كذا، ملمومين مع بعض ونتناقش، بقول انا الفكرة اللي عندي كذا، 1 2 3، وانتم بتقولون لا مو بحلوه، بقول لكم الا انا بسويها، بس عندكم اضافه لها ولا لا؟ بس هذا المقصد، انا ما استشرتكم عشان تقولون لي لا او اي، انا اقولها لكم عشان انتم يعني اذا في اضافه تطوير بس okay، ما في تطوير تقولون لي لا مو بعاجبكم، لا ما لكم شغل، انا مدير بنك، عرفتوا؟ استقبل افكاركم، استقبل اتصالاتكم كل يوم. بث فوضى space احسن. لا لا، بث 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 صدق، بث اجتماع، والله العظيم انه بث اجتماع بيكون، بتشوفون ورقتي وقلمي معي وحركاتي لا بجيب لابتوبي بلا ورقة وقلم بلا، لاني انا لو اكتب واتحمس وانا اكتب، حلو، خلاص اقفل البث، اجي اقرا افكاركم ماني بعرف اقراها. لا لا، ما في شباك ولا في ذا، في location خاص فيني، location خاص فيني، location خاص المدير البنك، وفي اساسا مكتب، وفيه ايش يسمونها ذي، هذه اللي كذا مدير البنك، راكان بن ملهي، مو ب counter، لا وش اللي counter، مكتب، location اللي عندي كبير مرة، يعني أقدر أتصرف فيه وأسوي أشياء أخرى، يمكن طق في راسي يوم من الأيام وأقلب الفقرة بودكاست مزاجي. عندي في المكتب حقي ذا نفسه، ال location حقي وسط location ثاني اصلا، عرفتوا؟ انا اقدر اسوي اشياء واجد. كم يوم بالاسبوع فقرتكم؟ المدير على كيفه. أكيد فيها مسؤولية كبيرة، بحيث أنها أساسا أنت تحدد بعد، وأنت تسوي، وأنت ترفع رصيد هذا، وأنت تنزل من رصيد هذا، وأنت يعني فقرة شوي صعبة، والله يجعلنا قد المسؤولية إن شاء الله. لا، بيكون لها وقت معين أفضل من المداهمات، لما ماني أبو سلطان أنا. لا تظلم أحد. ليش أظلم؟ ليش؟ يعني وش الفلة فيه أو الوناسة في إني أظلم أصلا؟ أنا مرة واحدة قد شخصنت، مو بظلمت، شخصنت. أذكر في ال business واحد أعطيت فيصل عرجاني وش يسمونه؟ مكان. عندي في فقرتي. ها. خلنا العم يجيني. ليه؟ ابغى اصير مكان. وش تبي؟ ما تبي نكت والله. ما عاد في مويه؟ والله؟ اي والله. خلني يجيني. ما بيك تطيح من عيني؟ اسلم. ما بيك تطيح من عيني؟ لا من هذه ولا من ذي. لا من هذه ولا من ذي. بتسوي اشاره لفقرتك؟ بسوي اشاره لفقرتي. بلحن الراب. ياو ياو. نعم. مرحبا. كرت التميز اعطيته فيصل عرجاني وقلب عليه الجمهور، اوه عشان ولد عمه اعطاه، وهو كان يستحقها ترى. جيت الاسبوع اللي بعده قلت فيصل عرجاني وين؟ قلت كرت التميز لك. انا قلت فيصل العرجاني. رب تراني تعبان. من معه؟ مساك الله بالنور. اول شيء والله ما بيك تطيح من عيني. لا ما بيكلمني احد والله في الرياض يا حبيبي، والله علوم الزين ما بشي من العلوم. والله اني انا بعد ما بيك تطيح من عيني. يا رب انا بدخل قسط، ندخل قسط مع مين؟ جاني ما خلا منك، يلا حيه. طيب ابشر ان شاء الله انه طيب وبخير. والله علومك انت؟ وش تعليقك؟ والله ما ادري، تراني انا لي يمكن اسبوع ولا حولها اذا كنت مداوم في الدمام، زرته يوم. كنا اذكر لك فقره الديوانيه. حركت الرياض. عرضوها علي ورفضت. طيب. لا والله ماني مشغول. أمه تبونها يعني؟ من هو ذا؟ بس أنا عجبتني فكرة البنك والله. صراحة ما قد كلمني رجال ما PlayStation Plus. عنصر أضغط على زر X تحديد. ونعم ونعم ونعم. لا تجديد حلو يا الربع. تجديد حلو. سلام مرحبا وسهلا. بدينا ننام. النور والسرور، يلا حي الأمير. الشاشة الرئيسية لم يسير. خير ابشرك، يلا حيه. يا رجال حسين يمون وانت تمون. لا بسوي جو في البنك، بسوي جو خاص فينا، فهمت؟ بنطلع من ال character حقنا وبنطلع. الله يطول عمرك يا حبيبي. ايه بدا يغبش. ايه جعل عمرك طويل. لا معي، بس انت قد كلمتني يا كحيلان قبل. متعب شو من عند الباب ترى يأشر. ايوه. لا. سهالات يا حبيبي، يعطينا العافية. ما في منعم، منعم نايم. شو راح منه؟ يسار يسار. هي ايوه، انا شو التصرف على طول. متعب متعب. برسل البقالة. وش تبون من بقالة يا الربع؟ Code Red، الله يديم النعمة. يعلق يا الربع ولا مضبوط؟ واحد امسي ادمنت. الله على ايام الكاجو، ايام شفتوا ايام الكاجو، مستحيل انها ترجع، مستحيل مستحيل انها ترجع ايام الكاجو. كانت صباحيات هي. اي بس طبعا احنا بنعيش ايام احلى منها ان شاء الله، بس انه يعني قصدي انها excuse me. انا اكتشفت ان متعب يعرف كل العالم، والله العظيم اني اكتشفت انه يعرف كل العالم، يسلم على ذا ويقابل ذا وهذا وما ادري كيف. ما شاء الله تبارك الله عليه، ما ادري كيف له، ما ادري كيف. ما هو هو تعدى مرحلة اجتماعي، هو قروش اصلا، ما هو باجتماعي قرو. ما لقيته؟ اجل ما هو، اجل ما هو اللي جاء، ما في ولد. ما هو اللي الا هو اللي وقف قبل شوي يقول لي كذا. لا ما هو. طيب اجل راح البقال، انت كسب فينا اجر، جب رقمه عندك؟ دقيت عليه يا ولد مقفل، واحسبه هو اللي يأشر. عطني رقمه. رقد اكيد، هو الساعة 12 يرقد. طيب نطلب يا رجال من هنا وانت هنا. اي والله اطلب. تبيني اطلب؟ لا تطلب. بطلب انا، بطلب انا. لا تطلب على الطلاق، ما تطلب. طلاق امها بطلاقك لا اطلب. يا ولد امس. اصلا ما عندي مرسول. لا لا لا، اسهل تحت. وش مركز. HungerStation؟ ها؟ ايش في امه ما يشتغل. ليش في امه ماسك اليد الثانية السبيكه تقول لي؟ السبيكه ابغاها تشحن شوي. شغل اليد البيضاء، تبيني اكسر راسك؟ لا. خلص بثك بعدين العب. ما بيك تطيح من عيني لا من هذه. ها؟ متعب أصارحك بشيء، بعض اللي عندي ماخذين منك موقف حلو، وأنا بتكلم معهم بذا المنظر إن أنت مالك دخل أصلا في ذاك اليوم. تذكر لحظة الاعتزال يا متعب؟ إيه؟ أنا سائلك بالله، سائلك، خلني بعلمك، أدري مالك دخل، بس اسمع، أنا عشان بقول لهم الحين، بقول لهم ترى متعب ما له دخل والله، تحسب إنه متعب له دخل وإنه مشجعني على الشيء هذا وإنه لا. سائلك بالله ذيك الفترة شو، ولا اني مطالع فيك متعب، يا اخو طالع ركز معي يا اخو، ذيك الفترة شنو سألتك بالله أمانة قلبت عليك ولا لا؟ والله أنت كنت أصلا ذيك الأيام أنت في جو العالم كله. صدق علمهم، قل لهم صالحهم الحين، قل الصدق، قل الصدق، عادي عادي، قل الصدق. قلبت عليك لدرجة انك وشو؟ مشيت انا الدمام. والله العظيم اني قلبت عليه، هو محمد بن ماجد، وهم شافوا شخصية استغربوا منها، انا استغربت منها، عيال عمي استغربوا منها، قلبت عليهم، اقول لكم قلبت عليهم. والله العظيم اني قلبت عليهم. مع ان ما لهم دخل اصلا. بس اسكت اسكت. انا بشغل music وبلعب. الله يا اخي يعجبني جو، والله العظيم انسان ذوق يا الربع، واتيكيت وانيق، انسان برستيج يعني. والله يا ابو مسفر ما حد اكتشفك للان، ما حد اكتشفك الا انا. احس راسي يقول كذا يعني كلامك صح، وان ما حد اكتشفني الا انت. ترى صدق الحين مشغل شو اسمه، ما ادري شو مشغل في اذنه والله. ما عليه. ابو مسفر متعب كويس ما يسمع. سبحان الله، الله ياخذ ويعطي. في واحدة اسمها كارولين تقول من هو ابو مسفر اللي يشتغل عندهم ولا غيره؟ ايه اللي يشتغل عندنا، ما ابو يشتغل عندنا، لا يشتغل عندي انا. استغفر الله. آخ، اليوم طلبت حلا انا قبل ما نطلع نتقهوى، واشتهيت حلا، وطلبت حلا من مندوب انه يجيبه. المهم وصل المندوب، حلو. انا كنت اكلم، حلو، كنت اكلم جوالي ذا، دق جوالي هذا للمندوب ورد عليه، قلت هلا، قال انا عند الباب. قلت طيب يلا بيجيك العامل. انا يوم قلت بيجيك العامل، من وش جاء في باله؟ متعب عبد المنعم كذا طالع، هو يحتري الحلا يجي بعد ميت على الحلا، انا طالب عشانه بعد. قلت بيجيك العامل، قال يلا وسكر. هو توه بيتكلم وين عبد المنعم؟ قلت اطلع جيب. ما قال لي شيء، طلع برضه جاب الطلب وجاء، قال الحين انت ما تقصد العامل انا ولا عبد المنعم؟ قلت آه. استغفر الله. ما فيها شيء يعني، كلمة عامل تنطبق على كل موظف وكل شخص يدفع عجلة الدنيا، عامل من العمل. بس الناس يعني سبحان الله، الناس همهم المظاهر. أعرف الريم. الناس يا ابن الناس، أنت عامل، أنا مدير. أنا لو إني موظف عادي إيه، بس أنا مسماي مدير. قد يندم المرء يبينا قست قست قست، ما هو بأيت قست. الربع مشكلة ما بها أحد والله العظيم. إعادة الشعر إلى أصله، جيش الأحباب المخلصين، بنت الصديقة، ولجين العبد الله، هذا اللي طالع لي. طيب أنا بقست يا الربع. طالبكم طلبة هذه. المشكلة ما في أحد طالع لي صاحي والله. مو بقصدي صاحي يعني، صاحي يعني هذول الموجودين نايمين أو خبران، بس أنا يعني. طيب خلنا نحدث. مي في واحدة موثقة اسمها مي إيهاب والله.